السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي عالم اكرام للطبخ والحلويات. اليوم فيديو جديد على القناه واللي غادي نحضروا فيه واحد الفكره للغداء او العشاء اللي كتفضلوا نتوما. هي وجبه زوينه بزاف ولذيذه بزاف اللي غادي يكون فيها طبق رئيسي هو الدجاج غادي نديروه بواحد الطريقه مغايره بتوابل مغايره عن المعتاد. غادي نديروها في الفران يعني بلا كثره التوابل وهذا. غادي نحتاجو فقط للمنسمات. هاد الدجاج هذا كيجي فعلا لذيذ بزاف وكنتمنى انكم تجربوه. وغادي نقدموا انا بالنسبه لي غنرافقو مع البطاطس، اصابع البطاطس في الفران اللي كناكلوهم في المحلات. حنا غادي نديروهم بواحد الطريقه اللي نوجدوهم في الدار وكيجيو فعلا لذاذ بزاف. دابا غادي ندوزو للطريقه. بالنسبه عندي انايا هنايا الدجاجه الا ربع، عندي هنايا واحد الدجاجه ناقص منها واحد الربع. هذا غنحتاجو هاد المكونات هادي. غندوزو للمكونات. بالنسبه للمكونات اولا كنحتاجو نصف علبه من دانون مسوس كما كتشوفوا، يعني عندنا نصف علبه. عندنا معلقه ديال الموطارد اولا الخردل، يعني معلقه كبيره ديال الموطارد. هنايا عندي معلقه صغيره ديال الهريسه، والهريسه كتبقى بحسب الاختيار لاننا ما عندناش البزار، فتقدروا تزعموا الهريسه لانها محمضه. عندي هنايا جوج فصوص ديال الثومه، ولا كان عندكم فص كبير فكتكتفيو غير به كما كتشوفوا. هذا هو قياس الفص. عندي الزعتر هنايا، عندي هنايا خليط ما بين الزعتر والاعشاب المنسمه ديال الدجاج، يعني هنايا معلقه صغيره مخلطه منهم، لان عاود الا كثرنا الا كثرنا منهم كيعطيونا المروره كما كتعرفوا. هنايا اللي ما عندوش الاعشاب المنسمه ديال الدجاج يقدر شويه يدير شويه ديال الازير وشويه ديال الزعتر. ما عندكش الازير تقدروا تكتفيو غير بالزعتر فقط. هنا عندي معلقه صغيره ديال السكينجبير، يعني هذا هو اللي غنديرو الوحيد في العطريه هو. والملحه بطبيعه الحال. الملحه نتوما كتحكموا فيها على حسب الدجاج الا كنتم ملحينو من قبل في الغسيل. هنا عندي شويه ديال الزيت. ونبداو على بركه الله في الطريقه ديال التحضير ديال هاد الدجاج ديالنا. كندوز ناخذ دوك جوج معالق اولا 3 نصف علبه من دانون مسوس. بغيتو ديروا علبه كامله كيبقى لكم الاختيار. كندوز ندير الموطارد ديالي كما كتشوفوا. غندير سكينجبير، غادي ندير الفص ديال الثومه مع الهريسه كما كتشوفوا. تقدروا ديروها كامله على حسب الهريسه ديالكم واش عندكم حاره ولا لا. غادي ندوز ندير التوابل ديالي والملحه اللي كتبقى بحساب الرغبه، يعني اصلا الموطارد مالحه والدجاج راه مملح من قبل، يعني ما نكثروش بزاف. بالنسبه ليا انا بهذه الطريقه هذه غادي نخلطوا هاد التوابل ديالنا كما كتشوفوا. بالنسبه لهاد المرحله هذه ما نديروش الزيت، لان الزيت فاش كنديروه ما كيخليش العطريه تدخل لينا في لا سواء في الدجاج اولا اللحم. انا دائما الزيت كنخليه هو الاخر في هاد الوجبات الرئيسيه. علاش؟ لانه كيمنع لينا من ان العطريه تدخل في الدجاج. كتجي هذه هي الصلصه. والبنات الدجاج ديالنا من بعد ما شرملناه كما كتشوفوا. دابا انا في ورق في صينيه ديال الفرن اللي مغلفه بورق ديال الزبده. ما كانش عندكم ورق الزبده كتقدروا ديروا بابي الومنيوم، سينو ما ديروش والو، نتوما والاختيار ديالكم. غادي ناخذ هذاك الدجاج ديالي وغادي نحطو في اللاطه كما كتشوفوا بهذه الطريقه. كنحطوه في اللاطه ديالنا. غادي ندوز ندير باقي التتبيله ديالي كما كتشوفوا. غنديرها فوق الدجاج ديالي باش ندوزو نحضروا البطاطس. ورجعنا في الطريقه اللي غادي نديروا البطاطس. هنا عندي بطاطا قياس يعني هنايا كيلو الا ربع ديال البطاطا كما كتشوفوا. هذه اللي غنرافق بها الدجاج ديالي. غسلتها مزيان وخليتها بالقشور ديالها كما كتشوفوا مغسوله مزيان. بالنسبه للتوابل اللي غادي نديرو مع هاد البطاطا غادي نحتاجو جوج معالق كبار ديال الخبز، اي خبز عندنا، ماشي شريطه انه يكون كارم اولا نحمصوه فوق البوطه، غير اي خبز عندنا بقى لينا نشدوه نطحنوه كما كتشوفوا.
نطحنوا خبز ديال الدار، نخليوه ما نيلوش بزاف، نخليوه شويه هكا فيه الحبيبات باش يعطينا القرمشه في البطاطس ديالنا. هنا عندي الزعتر، معلقه صغيره ديال الزعتر، والزعتر كيبقى على حسب الاختيار، وهو اختياري، تقدروا ديروه تقدروا لا، ولكن في هذه الوصفه كيجي فعلا لذيذ بزاف. هنا عندي معلقه ديال التحميره كما كتشوفوا، معلقه صغيره ديال التحميره مع امراج، وواحد الضويمه ديال الثومه كما كتشوفوا. هاد الضامه هذه ديال الثومه. انا بالنسبه للثومه اللي ما عندوش هاد الضويمه ديال الثومه اولا الثوم بودره، يقدر يدير واحد الفص محكوك ديال الثومه، فص اللي يكون كبير اولا جوج صغار. عندي هنايا الهريسه باش غادي نحروا هاد البطاطس ديالنا. اللي ما عندوش الهريسه يقدر يدير السودانيه، ما عندناش السودانيه نديرو غير البزار، ولكن يا اما السودانيه يا اما الهريسه كتواتى بشكل لذيذ بزاف مع هاد البطاطس. وهنايا عندنا الملحه، والملحه بحسب الذوق. بالنسبه لهاد الزيت هذا بغيت غير نذكركم انني مازال ما درتوش في الدجاج ديالي، غادي ندير غير واحد الخويط مني غادي ندير البطاطا. بالنسبه للبطاطا فراني غادي ندير معها الزيت، اما الدجاج غير واحد الخويط. بالنسبه لي انا الاضافه اللي كنزيد في هاد البطاطس هذه باش تجيني بنكهه الشواء، كندير هاد الصلصه ديال الباربيكيو. انا راه ما كنستغناش عليها لانها فعلا لذيذه بزاف وكتعجبني في هاد الوصفات هادو. دابا غادي ندوزو لطريقه البطاطس. بالنسبه للطريقه غادي ناخذ هاد القياس هذا اللي عندنا ديال الزيت. هنا قياس واحد نقولوا واحد 2 معالق كبار. غادي ندير هنايا واحد 2 معالق كبار من لا شابلور كما كتشوفوا، الزعتر ديالي. غادي ندير الدويمه ديال الثومه، وكما قلت لكم اللي ما عندوش يقدر يدير غير فص من الثوم اولا ثوم بودره على حسب نتوما وشنو عندكم. غادي نحتاج التحميره. وبالنسبه اللي ما عندوش هاد الصلصه ديال الشواء يقدر يدير واحد المعلقه صغيره ديال مطيشه ديال الحك، كتجي فعلا لذيذه في هاد الوصفه، كتعطيها واحد المذاق زوين. كتشوفوا البطاطا ديالي. غادي ندير هذيك الهريسه اللي عندي وغادي ندوز نخلط هاد الخليط هذا. غنخلطها مزيان باش ندوزو نديروها في اللاطه ديال الدجاج. شوفوا نديروها بهاد الطريقه. دابا غادي ندوزو نخشيوها في الفران كما قلت لكم، ونتلاقاو من بعد في الشكل النهائي. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا، كيجي فعلا رائع، غير بالمنسمات بدون توابل، يعني بلا كتر التوابل. كيجي لذيذ بزاف وكنتمنى انكم تجربوه. وحتى البطاطس ديالنا راها كتجي طايبه وكتجي زوينه بزاف كما كتشوفوا، راها كتجي غزاله ورائعه، يعني كتقدروا تقدموها مع اي حاجه بغيتو. كما كتشوفوا كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى الى عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بجيم وبارطاج الاهل والاحباب باش تعم الفائده، وما تنساونيش من ابوني اللي مازال ما تابوناش في لاشين، والى وصفه اخرى ان شاء الله.